ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ بصوا بقى، النهارده انا جايبه لكم خلطه حلوه جدا للبط. والله انا مجرباها كتير وشايفين الفرق من ساعه ما جبت البط لحد دلوقتي. عم اوريكم ايه هي الخلطه. ده 3 كيلو شيش، 3 كيلو شيش يا جماعه، وده اساسي في اي خلطه للبط اصلا. وهنحط عليهم 2 كيلو علف، مش علف بياض، علف عادي بيبقى فيه بروتين اعلى. وده قشر بيض يا جماعة ممتاز جدا، بدل ما ترمي قشر البيض نشفيه وطحنيه كويس. وده عيش يعني كله زي بعضه، كله قد بعضه، بس انا اللي طحنه العيش ده لان لما بوديه بره بينعمهولي خالص والبط بيبعتره في الارض. جبت كيسه حطيتها لان الشكاره كانت هتوقع الوصفه كتير. وده السرس بتاع الرز، وده صدف يا جماعه. هتكلم عن الوصفه بس اقول لكم المقادير بتاعتها. وده ملح، ما تكتريش في الملح، هي معلقه صغيره لان الملح كتره غلط، هي يا دوبك رشه بس صغيره. ودي حبه البركه يا جماعه. والخميره الفوريه بمعادل كيسين يا جماعه، كيسين خميره فوريه. وهنقلبهم بقى مع بعض. عايزه اقول لكم الملح ده بقى يعني زي البهارات في الاكل عندنا. رشه ملح صغيره جدا يا جماعه تساعد البط في الهضم الاكل ويعوض الاملاح المعدنيه في جسمه. لكن تاخدي بالك رشه صغيره يا جماعه، البط ممكن يتعب لو كترتي، فلازم تكون سنه بسيطه بس. وقشر البيض، القشر البيض فيه كالسيوم عالي جدا، بيقوي عظم البط وما يحصلش كساح ولا العظام بتاعه يلين، وبيخلي رجليه واقفه مظبوطه. حبه البركه يا جماعه، حبه البركه ممتازه جدا، بتخلي البط نشيط جدا، مناعته عاليه، والمرض يعني ما بيجولوش بسهوله. الخميره يا جماعه، الخميره الفوريه بتفتح الشهيه جدا، يعني انت لو عندك بط ما بياكلش كويس جربي بس تحطيله هتلاقيه يعني بياكل ما شاء الله يعني. والخميره دي اصلا يعني زي الفيتامينات بالظبط، لما تحط منها سنه صغيره على الاكل بتقوي المناعه وتخليه يهضم الاكل بسرعه، وكمان بتفتح نفسه على الاكل. انا كنت مليت الجردل، هو الجردل ده اصلا بيكفيني اربع 5 ايام، بحطه واقوم حاطه عليه شويه ميه ومقلباه الاكل، لازم احط ميه. واخر النهار بطلع احط لهم بواقي اكل وكده، يعني مش بمشيهم عليها على طول، يعني مره الصبح واخر النهار بواقي اكل لو عندك حاجه خضره كده، فاهمه؟ بصوا بسم الله ما شاء الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هما عاملين ازاي على الاكل؟ اهم حاجه يا جماعه ما تنسوش تشتركوا في القناه وتدعموني حتى لو بلايك. والصدف يا جماعه، يعني الصدف ممتاز جدا، في كالسيوم عالي، وده اللي بيقوي العظم عند البط ويخلي رجليه واقفه تمام كده. من غير الصدف ممكن البط يجيله كساح او تلاقي رجله ضعيفه مش قادره تشيل الوزن بتاعها يعني. لو حطيت شوية صدف صغيرين على الخلطة العظم هيبقى زي الحديد بإذن الله، والبط يكبر، يعني يكبر مظبوط كده. والخلطة دي والله العظيم بتخليه صحة ما شاء الله. والخلطة دي يا جماعة مش بس بتشبع البط، بتديهم طاقة وصحة. مع السلامة.